السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في كويزين شهرزاد. اليوم ما شاء الله جبت لكم وصفه تاع لا تارت بوم كي تري فاسيل ا فير. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه. الوغ الحاجه الاولى اللي عندنا نقولوا بسم الله ونبداو المقادير. عندي 250 غرام تاع لا فارين، عندي لهنايا 50 غرام تاع سكر، عندي لهنايا اوسي حبه بيض كومبلي، وعندي 125 غرام تاع الزبده. الحاجه الاولى نديرها بسم الله الوصفه تاعنا. نحط لهنايا الزبده هذه دخلتها شويه في الميكرووند، فوالا. نزيد لها 50 غرام تاع السكر، نزيد لها قرصه تاع الملح جوست ان بو، فوالا، ونخلطها مليح. جو في بلانشير لو بور تاعي و لو سكر تاكي، فوالا. نستناو نجيب اون سباتول، يا با ميو. الوغ لهنايا حكمت مغرف هكذا. جو بلانشي لو بور تاعي بلو سكر، دو سيت فاصون. واش راح نزيد لهنايا؟ راح ندير ديريكتومون لا فارين. ولادي برا راهم في الجردان دايرين حالة، فوالا. دوكا راح نحط يدي. جيم بيان فير لي فيديو هكذا اون ديريكت، مي دي فوا ما عنديش الوقت ويكونوا الدراري قدامي هكذا. نديرو الصابلاج تاعنا هكذا بيدي حتى كي ندخل لو بور مع لا فارين تاعي، لو بور اي لو سكر مع لا فارين تاعي. de cette façon. Voilà. Donc on dirait un puits. Je lave mes mains et je reviens. واش حندير هنايا؟ راكم تشوفوا هذا حبه بيض. واش حندير لها؟ حنحط لها 4 مغارف كبار تاع الماء، نخلطها. يعني هذه لا بات سي اون بات بريزي، مي اون بو دير ا ما فاصون. ان شاء الله تعجبكم. اون بات بريزي سكري، فوالا، كي تري فاسيل ا فير وتساعدكم. جو سي بيان بلي تساعدكم سورتو كي مع راهو جاي رمضان. شوفوا لهنايا بلوس لا بات بريزي ما تحبش نعجنوها، نلموها غير بيدينا هكذا دو فاسات فاصون. يعني تقدروا ديروا هذه العمليه جوست في البيتران، سا فوز ارونج، مي انا جينيرالمون ما نستعملش كاع البيتران، جو سي با بوركو. فوالا، نلمها مليح، نزيد شويه. البنات لموا العجينه تاعكم بلا ما وتسحقوها ميم بور لي طارطو فروي. لموا العجينه تاعكم بلا ما تعجنوا، فوالا. هاي ليك العجينه تاعي بلا ما ندير لوبيراسيون فريزاج، فوالا. هاي ليك العجينه تاعي. واش نخليها لهنايا؟ واش حندير؟ فوالا، راح نخليها داخل الفريغو بوندون 10 مينوت. اذا عندكم الوقت تقدروا تخلوها جوسكا 24 اور، معليش. هاي ليك لوبطونسيون دو لا بات. شوفوا كيفاش تكون، فوالا. واش راح ندير لهنايا؟ راح نخليها داخل الفريغو بوندون لو طون كو جو بريبار لي بوم تاوعي، ونعاود نولي لكم. الوغ لهنايا بعد ما جي بريباري لي بوم تاوعي قطعتهم بهذه الطريقه كيما راكم تشوفوا. درت لهم كلكو غوت دو سيترون وحطيتهم دو كوتي باش ما يكحلوليش. جي بريباري مون مول، شعلت الفوق تاعي ا 180 دوغري، انا درتو فونتيلي. وهاي ليك لاباط تاعي بعد ما درتها بابي فيلم دخلتها في الفريغو بوندون 10 مينوت. نديرو شويه لا فارين
نبداو نخدمو لاباط تاعنا نفتحوها بهذه الطريقه. شوفوا كيفاش تخدم تري بيان، وهي كل ما تريح كل ما تجيكم خير. تقدروا ديروا ميم دي تارتو فروي كوم سا بهذا لا ميم بات وزيدوا لا كريم باتيسيير. الوغ لهنا يعني فتحتها ندير لها شويه لا فارين جوست من الفوق دو سيت فاسون ونفتحها هكذا ونلمها ونحطها في المغل تاعي. بهذه الطريقه اللي راكم تشوفوا فيها. نجوز عليها المول باش تقطع لي ديريكتومون وتجينا شبه هذه لاباط. نزير لي بوردور تاعها فوالا. هذه لا طارت نعيط لها طارت اكسبريس. après vous allez comprendre pourquoi. الوغ هذه لاباط واش حنديرها؟ راح نلمها ونعاود ندخلها نغارديها في كونجيلاتور ولا باش هكذا يا لو كان دي ميني طارت ماليه. لهنايا جو لا بيك دو سيت فاسون هكذا بلي فورشيت بلا فورشيت باردون. ميم لي بوردور تاعها جو لا بيك اوسي فوالا. ودوكا نفهمكم علاه هذه لا طارت بوم اكسبريس. اي بان جوتيليز سا انا نستعمل هذه لا كومبوت الي تري بون في لا طارت او بوم. ميم داري كي ندير لهم لا طارت بوم في الدار ما يعجبوهمش، مي كي ندير هذه الي تري بون ان شاء الله تسيوها. الوغ لهنايا شوفوا البنات، هنايا تقدروا تستعملوا غير دو بو في هذا لو مول سي سوفيزون. مي باغ كونطخ انا نحبها اونكتويوز وتجيني معمره بلا كومبوت نستعمل بنابع. دونك نفرغها قدامكم et vous allez voir, vous allez mieux comprendre. شوفوا هكذا بهذه لا كونتيتي وتزيدوا غير لي بوم من الفوق سي سوفيزون. مي انا واش ندير دوبل. جو سوي جينيروز et gourmande aussi. Voilà. Je rajoute les deux autres pots. لهنا تقدروا ما ديروش كاع السكر. فوالا de cette façon. Donc qu'est-ce que je fais? Donc on met les pommes تاعي on cette forme. Il faut avoir juste la patience. Voilà. نكملهم باش ما تجينيش لا فيديو طويله. الوغ لهنايا بعد ما ستفت لي بوم تاعي كاسكو جو في نحط كالكو نوا دو بور شويه لي نوا تاع الزبده بهذه الطريقه هكذا ايباربيي ماشي بزاف مي شويه بون سي با ماشي زبده هذه سي د لا ماغارين. باش نقول لكم اوسي حاجه الوغ نديرو شويه قرفه من الفوق. ملاحظه اوسي هادو لي كومبوت كي تشروهم وتشرو تفاح انا واش حطيت كاع هنايا التفاح قيس كيلو جاوني 4 حبات الله يبارك اكبر. سي موان ايكونوميك على كي تشرو لا كومبوت تاعكم و بلوتو لي بوم تاعكم وتحطوهم في لو فور وديروهم نتوما autant que compote. Mais il n'y a pas mieux celle de la maison. Un peu de sucre, شويه le beurre, شويه le sucre وشويه la cannelle باش تنقص لنا السكر تاعنا. لهنايا هكذا ندخلها داخل الفوغ. الوغ لهنايا البنات بعد ما خرجتها من لو فوغ
هنايا طيبتها قيس 30 مينوت 30 مينوت. الوغ درتها في الفور فونتيلي، ومن بعد طفيت الفونتيلاتور تاعي وشعلت عليها من الفوق. انا نحبها بيان محمره، لي بوم هادو نحبهم بيان محمرين. الوغ هادي سي با دي برولور، هادي سي دلا كانيل. انا باش تنقص لي الحلاوه تاع لا كومبوت وتنقص لي الحلاوه تانيك تاع لو سكر اللي حطيته من الفوق. ولو سكر اللي حطيناه من الفوق انا جينيرالمون نديرو باسكو باش هكذا يولي لنا هكذا لا بوم تاعنا تتحمر كيما راكم تشوفوا. ان شاء الله عجبتكم هذه الوصفه. اذا عجبتكم ما عليكم ديروا لي جيم و اوسي تبارطاجيو لا فيديو هكذا للفائده. اي واش نقول لكم، الى اللقاء. نوريكم برك لا بات، لا تارتا بات تاعي لهنايا، هايليك شوفوا كيفاش تجي. الى اللقاء.